try this yourself. It's extremely dangerous. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في لا فيديو جديد. في هذا الفيديو هو يكون الكونتينيو ديال الفيديو بريسيدون اللي كنا شفنا ديال كومون ريزودر ليكواسيون ديال سكوند دوغري وكيفاش نديرو لا فاكتوريزاسيون ديالها وكيفاش نبريزونطيو طابلو دو سين ديالها. في هذا الفيديو غنشوفو لابليكاسيون ديال داكشي اللي درنا في الفيديو بريسيدون. هادشي علاش اللي مازال ما شاف الفيديو بريسيدون فيدير لابوز الفيديو اولا يخليه في جنب ويرجع يتفرج فيه، فتلقاو في الديسكريبسيون تحت او بيان يبان لك واحد اللعيبات خوزينا الفوق غتكليك عليها وغتمشي ديريكتومون الفيديو. الوغ اون باس لابليكاسيون ديالنا ديال ليكواسيون ديال سكوند دوغري. عندنا ليكواسيون d'après l'équation غنلقاو السوليسيون ديالها ونتلاقى من السوليسيون غنبريزونطيو الفاكتوريزاسيون ديالها نديتيرمينيو الفاكتوريزاسيون ديالها ونديتيرمينيو الطابلو دو سين ديالها. فاول حاجه تنتمنى انكم تكون حداكم ورقه وستيلو دفتر ورق قلم رصاص محاش لعيب بحال هكا وحداكم كالكولاتريس لانها تساعدكم في الحساب. فاللي فهم برينسيپ الفيديو الاول فالفيديو اللي فات فيدير لابوز الفيديو يكتب هادي ويمشي يحاول انه يلقى لا سوليسيون ديالها فاكتوريزاسيون ديالها وطابلو دو سين دابري داكشي اللي كنا شفنا قبل باش تشوفوا واش فهمتوا او بيان نو. عندك صحيح برافو، ما عندك غلط برافو، لانك من بعد تولي عارف كيفاش دير الريبونس ديال هادشي. الوغ اون باس لا بروميير ليكواسيون عندنا هي هادي 2x كاري بلس x موان 1 ايكال 0. الوغ فانا اول حاجه بروميير شوز هو انني نمشي البغويون ديالي ونديتيرميني شنو هي ا وشنو هي بي وشنو هي سي. نعاود يا اختي قلنا كاع هادشي. فا فين مريحه؟ ا دائما مريحه قبل اكس كاري، بي فين مريحه دائما قبل اكس، سي سيلاباتير هو العدد اللي قلنا اللي مريح بوحدو. الوغ اشحال عندنا؟ هي 2 بي هي 1 هي موان 1. مزيان. اول حاجه تقول لي اون باش نديرو مباشره اون الدرجه اش قلنا عليها هي بي كاري موان 4 فوا ا فوا سي. كاين اللي عزيز عليه يدير لي بي كاري موان 4 فوا ا فوا سي. امتى نديرو هاد القضيه؟ حتى نكونو ضبطنا الامور ديالنا مزيان في الديسكريمينو صافي تيكون عندنا زيرو بروبليم باش من بعد نرجعو نديرو هاد. علاش؟ لان دابا الا خدينا مثلا باغ اكزومبل بي بعد مرات تكون نيجاتيف، كاين اللي ما تديرش النيجاتيف هنا تدخل الكالكولاتريس تعطي الريزلت غلط. داكشي علاش نمشيو حنا ايطاب باغ ايطاب. باش شحال قلنا عندنا هي 1 تولي عندك هي 1 كاري موان 4 فوا اش فوا ا اشنا هي 2 فوا سي شحال عندنا هي موان 1. ابخي بلا ما ندخل هادشي كامل الكالكولاتريس حسب كل طرف بوحدو. هنا 1 كاري تعطيك هي 1، هنا موان مع الموان تعطيك هي بلس وبيان ندخل الطرف كامل الكالكولاتريس يعطيك هو بلس ويت. حنا غادي نحسبو 4 فوا 2 هي 8 فوا 1 هي 8 بلس 1 هي 9 supérieur à 0 égale à 0 inférieur à 0. 9 راه باينه بانها supérieur à 0. alors بما انها supérieur à 0 تنقولوا alors l'équation admet deux solutions نكتبهم دو سوليسيون اللي هو x1 ايغال شنو هو موان بي هو موان بي موان راسين تاع دلتا سور دو ا ايغال تولي عندك موان بي شحال عندك هي 1 اللي ضابط الامور تاعو مباشره يدير لها موان 1 هي 1 موان راسين ديالها جي 9 سور دو ا شحال عندنا هي 2. هنا تولي عندك هي موان 1 موان الغاسين ديال 9 حنا عارفينو انترناسيونال نديرو في كالكولاتريس هذاك هو 3 سور اش 2 فوا 2 تعطيك هي 4. شحال تعطيك فينالمون؟ تعطيك هي موان 1 موان 3 تعطيك هي موان 4 سور اش سور 4 تعطيك هي موان 1 صحيح؟ يعني الريزلت ديال اكس 1 هي موان 1. اكس 2 اش قلنا على اكس 2 هي موان بي بلس راسين ديال دلتا
اش قلت لكم انا في الفيديو اللي فات، قلت لكم راه سبقتينا الموا ولا بليس راه سي لا ميم شوز، كل واحد على حسب الاختيار ديالو او بيان في الكلاس على حسب الاختيار ديال البروف ديالك لانه واش يتحكم فيك. 2 ا ايكال واش هو موان 1 بليس الغاسين ديال 9 سور 2 فوا 2، او بيان مباشره من تكتب هذه مباشره ترجع لنا وتكتب غير هذه تبدل غير السين ديال الوسطاني. هذا هو الشونجمون اللي يبقى عندك هو موان 1 بليس 3 سور 4. حنا عارفين بان 3 موان 1 تعطيك هي 2 سور 4 تعطيك هي 1 دومي. في الاخر نقول لهم دو اس ايكال دائما من الصغير كبير، فالصغير هو موان 1 ياك، من موان 1 تلاش 1 دومي. صحيح يا شباب؟ اون باس كيفاش انا نديرو الفاكتوريزاسيون ديالها. الفاكتوريزاسيون تكون عندك دالتا سوبيريور ا زيرو، اش نديرو؟ تنكتبو ليكواسيون لوريجين هي اكس كاري بلس اكس موان 1 ايكال شنو هي؟ قلنا الفاكتوريزاسيون ديالها هو شنو هو ا فاكتور، هيا نعاود نكتبها هنا، هي ا فاكتور اكس موان اكس 1 فاكتور ديال اكس موان اكس 2 وتسميها البارونتيز ديالها. بغيت تطبق انا اكس 2 على اكس 1 راه ما كاين حتى شي بروبليم لان البرودوي كوموتاتيف، يعني ما عندناش حنا معاه اني بروبليم لان 3 في 2 تنقولوا بان هي 6 وحتى 2 في 3 هي 6، يعني بان الضرب من الاخر هو تبادلي. الوغ شرطك هي ا اللي هي 2 فاكتور اكس، من الافضل تحت بارونتيز. علاش؟ لانه الا كانت موان ممكن تاثر لك في السين. اكس 1 شحال لك بحال هكا هي موان 1، ومن بعد نعطيكم الطريقه ديال الشنو اكس موان فتح لي بارونتيز اللي هو صغير دير لي 1 دومي. طريقه من الاخر دير هي 2 اكس ودائما تشد السوليسيون تشونجي لي السين ديالو، لان اصلا السين ديالو تشونجا واي لانه مسبوقه بالموان. صافي غير كانت نيجاتيف تولي بوزيتيف، كانت بوزيتيف تولي نيجاتيف، ساهل. يعني الموان مع الموان تولي عندك هي بلس 1 فاكتور اش اكس موان 1 صافي. هذا هو الفاكتوريزاسيون ديالها. دابخي لا فاكتوريزاسيون ممكن انني ندير ابخي حنا ابار الفاكتوريزاسيون دابخي غير لي سوليسيون ممكن انني نديتيرميني طابلو دو السين ديالي. هنا نحط ليكواسيون ديالي، نحاول انا نكتب بطريقه باش يبقى ليسباس هي 2 اكس كاري بلس اكس موان 1. قلنا توجور موان انفيني بلس لانفيني، قلنا علاش؟ لان توجور بولينوم. هنا تنحط دي سوليسيون من البتيت للغون. الوغ عندنا موان 1 والصغير تابعو 1 دومي ونديرو لها العايبه ديال الانيماسيون، يعني تانيلا ليا. نعاود نقول بان الرمز يعني بان هاد ليكواسيون سالين اون نومبر اون موان 1، يعني هاد ليكواسيون سالين اون 1 دومي. واش فهم؟ يعني هادي عباره على رمز في طابلو دو سين، اما عباره على جمله راني قلتها لك، يعني ان ليكواسيون سالين عند هاد النومبر. اش قلنا هنا؟ تنديرو السين دو ا، السين دو ا كونتر السين دو ا. قلنا توجور بان السين دو ا تكون رايحه قبل اكس كاري. نجرب نغمقو بان النومبر اللي قبل اكس كاري هو 2 و 2 السين ديالو بوزيتيف. غتكون لنا السين بوزيتيف نيجاتيف. دابا تنظن بانكم فهمتوا هاد الكا. بالنسبه باش فهمتوا هاد الكا تجاوبوا على هاد الكا كامل على حسب سا ديبون الدالتا واش تكون سوبيريور ا 0 او بيان ايكال ا 0 او بيان نيل. نجيو لهاد مباشره نجيو نديرو ديسكريمينون اللي هو بي كاري. دابا نتعلموا اننا نديرو بي كاري موان 4 فوا ا فوا سي. سير بغوي واحد المره الاولى انت الهدف ديالك اولا نتوما الهدف ديالكم المره الاولى هو انكم تعلموا ا ايكال بي ايكال سي ايكال. كاينه ولا ما كايناش؟ بطبيعه الحال كاينه. وي اريو مريحه، مريحه قبل اكس كاري هي 1. هنا بي قبل اكس بالسين ديالها موان 4 غا السين ديال 2. سي سيليباتير هو 6 بالسين ديالو. الوغ املأ الفراغ بما يناسب. بي دائما بارونتيز بلا ما تسناني نقولها لك. غا السين ديال 2 تو كاري موان 4 فوا ا بوزيتيف ما عندي مناش نخاف، سي بوزيتيف ما عندي مناش نخاف. الا كانت نيجاتيف دير البارونتيز ديالنا. هادي شحال تعطيك؟ تعطيك هي 32 موان 24. نتاكدوا في كالكول لان لا دقه في الكالكول. غنديرو هادي راه باينه 16 فوا 2 هي هاديك، وهادي 4 فوا 6 4 فوا 6 هي هاديك 24. الوغ نديرو 32
moins 24 جو هي 8 تماما هي 8 ايكال شنو 8 واش كيديرها فهي سوبيريور à 0 ça veut dire positif ملي بوزيتيف ليكواسيون ادمي دو سوليسيون يعني هادشي ولينا عارفينو الوغ صافي نكتب لي غير هاد الجمله شاد الجمله باش ما نعاودوش يختي فينا جالسين غنشد هاد الجمله وندير ليها بحال هكا تعاود تكتبوها باش ما نضيعوش الوقت الوغ غيكون عندك هو اكس 1 ايوا شنو هو موان بي بلس الغاس سبقنا الموان بقاو غاديين بالموان غاس ديال دالتا سور دو ا ايكال هنا هي عندك الموان ولكن باش شحال عندك هي موان 4 غاسين ديال 2 دابا نحاول ان ننزل شويه النيفو موان 4 غاسين ديال 2 ولكن مع هاد الموان هذيك الموان طير نعاود ماشي مشكل حتى المره الجايه نديروها تولي عندك هي موان 4 غاسين ديال 2 هي موان اش غاسين ديال 8 سور دو ا اشحال عندنا هي 1 من بعد الا كانت عندك ا هي 1 لا داعي باش تكتبها هادشي مستقبلا من هاد الامور ديالك ايكال شنو هي في الموا مع الموا طارت تولي عندك هي 4 غاسين ديال 2 الغاسين ديال 8 ديرها في الكالكولاتريس تعطيك واحد الريزلت عطيها تعطيك هي 2 غاسين ديال 2 سور اش سور 2 ايكال شنو هي عندك 4 غاسين ديال 2 موان 2 غاسين ديال 2 ديرها في الكالكولاتريس تعطيك هي 2 غاسين ديال 2 سور 2 يبقى لي داك الديسك ديال شي خبير تبقى لك هي الغاسين ديال 2 اي اش اكس 2 ايكال بقى لنا مندرش هي فين هي هنا اش قلنا هي موان بي بلس الغاسين ديال دلتا سور 2 ايكال شنو هي موان 4 غاسين ديال 2 بلس الغاسين ديال 8 سور اش سور 2 ا قلنا حشومه نديروها راه هي 2 تعطيك هي شنو هي 4 غاسين ديال 2 بلس 2 غاسين ديال 2 سور 2 اللي تيكال ليا فقط غاسين ديال 2 بلس 2 غاسين ديال 2 تعطيك هي 6 غاسين ديال 2 سور 2 دير هادي في الكالكولاتريس لانها تسامبليفا لك 2 مع 2 تبقى لك هي 3 غاسين ديال 2 النوت الاخيره نقول ليه دو اس سوليسيون ايكال شنو هي من صغير كبير راه الغاسين ديال 2 هو الصغير بلاش تبعات 3 غاسين ديال 2 لان هذا الغاسين ديال 2 والاخر ملتيبلي في 3 يعني 3 يعني بطبيعه الحال يكون اكبر منه ندوزو الفاكتوريزاسيون عندنا اكس كاري موان 4 غاسين ديال 2 اكس بلس 6 ايكال قلنا نديرو ا شحال عندك هي 1 ممكن انا نكتب المره الاولى 1 من بعد نبدلها ولكن دابا نشويه النيفو غنحط اكس وتوجو غنشد السوليسيون ونشونجي السين ديالو السوليسيون عندنا هو شنو هو الغاسين ديال 2 نشونجي السين ديالو يولي عندك موان الغاسين ديال 2 كاينه ولا ما كاينش الشباب فطبيعه الحال كاينه نمشيو للسوليسيون الثاني هو طوال غاسين ديال 2 فهو اصلا بوزيتيف ولكن مع الموان ديال القاعده غيولي نيجاتيف فتولي عندك هي موان 3 غاسين ديال 2 وهذا الان حشومه اننا نكتبو لانه حنا عارفين في الرياضيات ان فوا اي حاجه هي ديك الحاجه نفسها يعني لا داعي باش نكتبوها هنا كيف العاده هنا اكس موان لانفيني بلس لانفيني نحط السوليسيون ديالي هو الغاسين ديال 2 هو الغاسين ديال 2 هنا نحط اكس كاري موان 4 غاسين ديال 2 اكس بلس 6 هنا غنحط انيلا ليا ايسي اند ايسي هنا سين دو ا سين دو ا كونتر سين دو ا لان ديسكريمينون عنده سوبيريور ا 0 ça veut dire عنده دو سوليسيون الوغ سين دو ا كيديرها ا بوزيتيف يعني عندنا بلس موان on passe la troisième l'équation كيف العاده on remarque بانها مكتوبه سو فورم سكوند دوغري مباشره دلتا on a h delta égale b carré moins 4 ac صافي راه دابا ولينا حنا عارفين بان هذه هي ا هذه هي b هذا كامل هو c يعني ايكال شنو هي 2 الغاسين ديال 2 كاري moins 4 فوا ا اذا كانت نيجاتيف بارونتيز moins 2 فوا c بما انه نيجاتيف هي moins هذه تعطيك هي 8 moins الموا مع الموا ممكن انك نديروها في كالكولاتريس موا مع الموا بانها تعطيك هي بلس مع الموا تعطيك هي موا 4 فوا 2 هي 8 فوا 1 هي بلس 1 هي موان 8 باردون هي موان نعاود موا مع الموا بلس نضربو في الموا هي موا 4 فوا 2 هي 8 فوا 1 هي 8 مزيان 8 موان 8 هي 0
خرج لي الدلتا نيل. الوغ عندها اونيك ليكواسيون. تقول لي الوغ l'équation admet unique solution اللي هو x0 ايكال واش هو موان بي سور دو ا. باش شحال عندنا هي دو الغاسين ديال دو، ولكن مع هاد السين تولي عندك هي موان دو الغاسين ديال دو ديريكتيمون سور دو. ابخي سور دو ا يعني هي دو في موان دو. غنماركي بان غتمشي ليا الموان مع الموان، وتمشي ليا هي دو مع دو، غتبقى لك هي الغاسين ديال دو سور دو. نوت الاخر نقول لي دو اش اس ايكال هي الغاسين ديال دو سور دو. يعني ما اجمل الرياضيات من الاخر. شوف القضيه زوينه، تحسب بحال تحسب فلوس، تخيل راسك بانك تحسب فلوس، ما داش غلط نهائيا. الا درتي غلط يولي عندك فايد. يعني فاهم القاعده؟ صافي الحساب صابون زوين، كلشي عزيز عليه الصابون، صافي ها انت مجاوب، ما كاين حتى شي مشكل. اون باس فاكتوريزاسيون، تولي عندك هي موان دو اكس كاري بلوس دو راسين ديال دو اكس موان زيرو ايكال. ولكن عندنا الفاكتوريزاسيون ديال دلتا نيل، قلنا هي ا فاكتور اكس موان اكس زيرو تو كاري. اشحال عندنا اشهر؟ عندنا هي موان دو فاكتور اكس كونستانت القاعده. عندك هنا عندك الموان، غنشد السوليسيون بدل لي السين ديالو، عندك هي الغاسين ديال دو سور دو مع الموان تولي عندك موان غاسين ديال دو سور دو تو كاري. سالينا صافي قضيه ساهله ماهله زوينه. اون باس طابلو دو سي x moins l'infini plus l'infini. عندي غير سوليسيون واحد باش نحطو لهم هنا. عندنا هنا ليكواسيون ديالي هي موان 2 x كاري بلوس 2 راسين ديال x بلوس 2 راسين ديال x موان 20 تتانوليا إيسي. بما ان دلتا نيل فتكون سين دو ا، وحتى هنا سين دو ا ماشي كونترير سين دو ا. سين دو ا كي دايره نيجاتيف، غتكون عندك موان ما اجمل الرياضيات. الوغ نمشيو للاخر. بطبيعه الحال دائما بوز الفيديو وجاوب عليها. ندوزو نجاوبو عليها. قلنا دلتا بي كاري موان 4 فوا ا فوا سي. هاي شوف ا بي سي صافي داكشي ولا زوين دابا. بي شحال عندنا هي 20 كاري موان 4 فوا ا اللي هي 25 صافي راه بوزيتيف فوا اش فوا 4 20 كاري يعني 2 كاري عطاتك هي 4 مع 0 عطاتك هي 400 موان 4 فوا 4 اللي هي 16 فوا 25 حتى هي تعطيك 400 ولكن نجيو نتاكدو ايكال 0. لاطيقه عطيقه 20 كاري هي ديك 400 16 فوا 25 عطاتك هي حتى هي 400. يعني الامر مزيان. الوغ خرجت لي الدلتا نيل. يعني نعاودو هادشي اللي كنا جالسين هادي باش مابقاوش عندنا شي واحد يمشي يدير. نتوما كتبوها غير باش الفيديو ما يكون شويه طويل ونقتصدو شويه الوقت. اكس زيرو ايكال اشنو؟ اكس زيرو ايكال واش هو موان بي سور دو ا. بالنسبه من تضبط الامور ديالك تدبر مابقاش دير لها بارونتيز، يعني تولي ديريكتومون ديرها باش شحال عندك هي 20 مع الموان تولي هي موان 20 سور دو ا. عندك هي 2 فوا اش فوا 25. الوغ نديرو هادشي في كالكول. عطينا واحد الريزلتا نجيو نكتبوها. الوغ نديرو الفراكسيون. عندك موان 20 sur 2 fois 25 égale il y a moins 2 sur 5. Il y a moins 2 sur 5. Alors, do S égale il y a moins 2 sur 5. Factorisation ديالها ولينا عارفين نديروها اللي هي 25x carré plus 20x plus 4 égale a. شحال عندنا هي 25 فاكتور x. وتنشدو السوليسيون تنشونجي لي السين ديالو. عندك موان 2 سور 5 شونجي السين ديالها تولي عندك بلوس. تولي عندك بلوس 2 سور 5 تو كاري. يا سلام يا سلام ماشي شحال زوين. واش دابا الرياضيات ساهله بيني وبينكم الشباب؟ بيني وبينكم دابا واش الرياضيات دابا صعيبه؟ نو راه ساهله غير زوينه. غير
اطراف واحدين اخرين تعقدوا علينا، اما هي في الحقيقه فهي زوينه بزاف. نجو هنا اكس موان لانفيني بلس لانفيني، نحط سوليسيون ديالي هو موان 2 sur 5، نحط ليكواسيون ديالي اللي هي 25 اكس كاري بلس 20 اكس بلس 4. الوغ انولا لي سي بما انه عندها دير طنيل سين دو ا في لا غوش ولا دغوات سين دو ا. سين دو ا عندنا هي 25 سافدير بوزيتيف، يعني تكون عندك بوزيتيف. الوغ هذا ما كان بالنسبه لهذيك، مازال نحسبوا وندوز لك واحدين اخرين لانه شفنا دلتا سبيرو زيرو دلتا نيل، خاصنا ندوزو الانفيرو زيرو فوق معايا. On passe les autres équations اللي عندنا هنا. فهذه ليكواسيون اللي عندنا كما دائما اون رمارك بانه ديال سكوند دوغري، يعني اول حاجه باش نديرو لها بدلتا اون الديسكريمينون ديالنا هو بي كاري موان 4 ا سي ايكال باش شحال عندنا هي اللي قبل اكس، يعني هي موان. قلت لكم دائما موان راه هي موان زان توجور، فما تبان لك موان عرف هي موان زان، وفما تبان لك بلوس راه عرف هي نورمالمون راه هي موان 4 فوا ا هي شحال هي 1 فوا سي اللي هي 1 ايكال فموان زان كاري عطاك هي 1 فوا 1 هي 1 في موان 4 عطاك هي موان 4، يعني شحال يبقى ليا صافي اش موان 3 موان 3 انفيرو ا زيرو. الوغ l'équation n'admet pas solution dans R. Dans R d'où S égale à l'ensemble vide لأن discriminant ديالها inférieur à 0، وبالتالي نكتب ليه هنا ne factor pas مي عندها الطابلو دو سين ديالها. ولكن قبل ما ندير الطابلو دو سين خصني نكتب واحد اللعيبه تقول لي اون ا ايغال ا 1 ا مال سبيرو ا 0 الوغ اكس كاري موان اكس بلس 1 فايتي سبيرو ا 0. اش قلنا الا كان السين دو ا بوزيتيف هذيك هاد ليكسبرسيون كامل بوزيتيف، الا كانت ا نيجاتيف فهاد ليكسبرسيون كامل نيجاتيف. هنا اكس موان لانفيني بلس لانفيني، هنا نحطو ليكواسيون ديالها هي اكس كاري موان اكس بلس 1. هنا فهي كي دايره فهي بوزيتيف. الوغ اون باس لهادي كيف العاده اون دلتا ايكال بي كاري موان 4 فوا ا فوا سي باش شحال عندنا هي 5 كاري موان 4 فوا ا اللي هي موان 3 فوا سي اللي هي موان 4. الوغ 5 كاري اللي هي 25 الموان مع الموان تعطيك بلس فوا الموان يعطيك هو موان 4 فوا 4 يعطيك هو 16 فوا 3 يعطيك 48 يعطيك هو 48. 25 موان 48 موان 48 عطيك هي موان 23 نعاود نتأكد في الكالكول. 5 كاري اللي هي هاديك 4 فوا 3 فوا 4 égale 48. 25 moins 48 égale moins 23 هي هاديك inférieur à 0. يعني هاد الكتابة اللي كتبت هنا باش منعاودوش نكتبوها غنجيو مباشرة ونعاودوها نكتبوها هنا. طافقين نتوما تكتبوها، انا غير مع الشرح باش نختص الوقت. حتى هنا هادشي اللي درت هنا ندير هنا يعني نو فاكتور با، ولكن هنا لا عند الطابلو دو سين اون شحال ايكال هي موان 3 انفيرو ا 0 صافي. alors moins 3x carré moins 5x moins 4 مالا فهي inférieur à 0. ومنها نديرو الطابلو دو سين ديالنا. هنا غتكون عندك هنا x هنا moins 3x carré plus 5x moins 4 هنا moins l'infini هنا plus l'infini. قلنا بأنها نيجاتيف الوغ غتكون نيجاتيف صافي.
ساهله. بطبيعه الحال شفتي لا فيديو حتى دابا نقول لك برافو عليك لانك فهمتي كيفاش انك ديتيرميني سوليسيون الفاكتوريزاسيون طابلو دو سين ديال ليكواسيون ديال سكوند دوغري. وبالتالي هنا عندي واحد لا باز قويه في الرياضيات ممكن انني نكونتيني وانا مرتاح، يعني عندي لي باز، عندي الماتيريال باش انني ممكن انني نخدم دي زيكزيرسيس. فالرياضيات جميله لحد الساعه. الا كنتي اول مره تشوفنا فمتنساش كاين واحد اللعيبه حمراء تحتيك واحد سبسكرايب تبارك عليها وتفعل زر الجرس باش يوصلكم الجديد ديال بروف مزيان. ما تنساوش انكم تواصلوا معنا على مواقع التواصل الاجتماعي بالاخص الانستغرام والباج ديال الفيسبوك لانهم تكونوا فيهم لي لايفات تكونوا فيهم شي حوايج اللي مزوانين عليكم الا انكم تكونوا حاضرين. ما تبخلوش على بواحد لايك بواحد الكومونتير يكون زوين بحالكم وبارطاجيو هادشي باش نعمموا الفائده ونشوفوا اكبر كليكه ديال بروف النجمي سفيان ناجحه في ماده الرياضيات. نتلاقاو في فيديو جديد.